6 ودرجة رجعنا معاكم في شكشوكة ستايل، مازلنا متواصلين حتى كشي ل7 متاع العشية. توا جاء وقت الشيك شوك مع ايه؟ شيك شوك، شيك شوك. تحية بالطبيعة زاد اللي تفرجوا فينا، ديما نذكرهم على bien ال live sûr، coucou. فيسبوك. ليهم الكل، مرحبا بهم. ايوه، اش عندنا ايوه؟ عندي سؤال لكم صعب. إن شاء الله خير. Commencer. ان شاء الله خير. تعرفوش أنهي المعتمدية في تونس اللي ما سجلت حتى إصابة بالكورونا منذ بداية الجائحة؟ معتمدية؟ Oui، معتمدية في تونس الجمهورية ما سجلت حتى cas. في الكاف ظهر؟ لا، pas du tout، بعيد جملة، بعيد جملة. وانت نهى شنو تقول؟ Aucune idée. تفسكيش. تفسكي هيك تقرا فسكي، انا ما غزرتش، انا ما غزرتش. باهي، alors فما معتمدية في الجنوب التونسي تونس. لم في تونس. تسجل لا حتى إصابة بفيروس كورونا المستجد منذ بداية الجائحة، كما كنت نقول لكم، اللي هي معتمدية سيدي بوبكر من ولاية قفصة. Donc هذه هو حسب مصادر طبية اكدوا انها المعتمديه هذه بالذات ما فيها حتى cas تاع كورونا. ما شاء الله. اي، donc لهنا ان شاء الله ما ناخذوهمش بالعين صح؟ بالطبيعة. وان شاء الله ما يعطي لتونس الجمهورية الكل يا رب. ان شاء الله يا رب، ان شاء الله. Voilà، c'était. وما شافوش زعما شنو فما الغاديك الخصوصيه؟ لا، الحقيقة لا. هو الاخبار اليوم، plutôt البارح الاربعاء 2 ديسمبر، وين قالوا لي فما معتمديه في تونس سيدي بوبكر في ولاية قفصه ما سجلت حتى حاله نتاع كورونا منذ معناها اللي بديتنا الجائحة هذه في ربي يبقى عليهم الستر، ما ان شاء الله ما يكونوش معناتها هما مش قاعدين يديكلاريو ولا حاجه. نتصور ملتزمين، لا لا، pas du tout، معناتها فماش بالكل. هذه كيما الطريق الصحراوي في فيلم النوم في العسل، غاديك ما فماش اشكال تاع المشكل. يعطيهم الصحة، وإن شاء الله ربي يشفي الناس. كنت نتمنى يكون الأخبار كامل ويقولوا à peu près علاش، شنو الأسباب اللي حماتهم من الخطر هذايا، لكن ما فماش. ما يديبلاسيوش برشا ولا ما الحاجة الثانية اللي باش نحكي لكم عليها، donc les deux sont de chic اليوم، ما عنديش حتى choc الحمد لله. الشيك الثاني حاجة مزيانة برشا، اللي هو النشيد الوطني التونسي enfin تغنى بالامازيغية. Donc تغنى بالشلحة في اخر اصدارات فنان الراب الامازيغي مارو سيزار، donc اللي هو مروان الملوح. تنميرت نقول له اتاس ليلو على الغنايه هذيا. تنميرت اتاس، merci beaucoup. هاي فسر لنا. تنميرت شكرا، اتاس برشا. تنميرة اتاس. تنميرة اتاس، donc merci beaucoup مارو سيزار. تنجموا الناس الكل تدخل على اليوتيوب خاطر حتى الكليب مزيان على الاخر. هو c'est un rappeur يغني بالامازيغي و c'est un rappeur، donc تنجموا تدخلوا تفرجوا على النشيد الوطني بالامازيغي خاطر حتى الكليب مزيان. Sinon احنا بلال هو باش يسمعكم توا tout de suite الترجمة نتاع النشيد الوطني نتاعنا بالامازيغيه. إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد أن يستجيب القدر.